نتابع الوحدة الرابعة، نمشيو ليكسيك صفحة 107. Lexique thématique. L'avion devait décoller à 10h30. J'avais le cœur serré, mais je ne regrettais pas d'avoir fait ce voyage. Peu avant le décollage, quand l'hôtesse de l'air recommanda à tous les passagers d'attacher leur ceinture de sécurité, je n'étais pas très rassuré. Mais dès que l'avion eut pris l'air, aussi stable qu'une voiture sur une autoroute, je soupirai et, un moment plus tard, lorsque le steward apporta les plateaux pour le déjeuner, je trouvais follement amusant ce pique-nique dans les airs et je mangeais de bon appétit tout ce qu'on me servit. J'observe et je découvre. De quoi parle le texte? Le texte parle d'un événement avant le décollage. Elle parle d'un événement avant le décollage. Avant le décollage. À quelle heure devait décoller l'avion? Il devait décoller à 10h30. Que demande l'hôtesse de l'air aux passagers? Elle leur demande d'attacher leur ceinture de sécurité. حزام السلامة بحال اللي تنديرو في الطوموبيل كاين حتى في الطائرة. Comme l'auteur au début, elle n'était pas très rassurée. Que fait le steward? Steward هي المضيفة. Le steward, elle apporta les plateaux. Pour le déjeuner. L'auteur a-t-elle toujours peur? Non. Il a changé son sentiment. Elle trouva follement amusant. Comment mange-t-il? Elle mange bien, elle mangeait de bon appétit. نمشيو للفقرة الثانية. Je manipule et je réfléchis. Je relève du texte les mots et les expressions qui ont un rapport avec l'avion. قال لك نجبدو من النص الكلمات أو الجمل اللي عندهم علاقة بالافيون. اشنو هي الافيون؟ هي الطائرة. أي حاجة تتعبر لي على الطائرة في النص ولا عندها علاقة مع الطائرة نكتبوها. مثلا افيون نيت، كلمة افيون راه كاينة
هي أول كلمة في النص. ديكولي، فاش تنقول ديكولي تنذكرو الطائرة. ديكولاج، كاينة لوتيس، أوتيس راه مكتوبة تما، أوتيس، أوتيس دو لير، مضيفة الطيران، أوتيس دو لير. اش آخر؟ كاينة السمية ستيوارد، ديك المضيفة اللي تتجيب الأكل للركاب. قالولنا ceinture de sécurité, ceinture de sécurité, de sécurité. مزيان. وكاينين قاع اللي تيبان أي كلمة عندها ولا أي جملة عندها علاقة بلافيون اللي هي الطائرة نكتبوها. نمشيو لي غوبا، نكحجو هنا شوية. لي غوبا لقينا بلاطو، يعني فاش تنجيبو الأكل، بلاطو. ديجوني، فاش تنقولو ديجوني يعني راه عندها علاقة بالأكل. بيكنيك، عندها علاقة بواحد الوجبة غذائية. مونجي عندها علاقة بالوجبة. بون ابيتي عندها علاقة كذلك بالوجبة، يعني لي غوبا هما الوجبات. بون ابيتي هنايا يعني شهية طيبة، تتقولها شي واحد فاش تياكل تتلاقى معاه تياكل تتقول ليه بون ابيتي، شهية طيبة. نكملو الشرح، نشوفو هاد الجوغوتيان، نشوفو واش فيها. الجوغوتيان هي خاصني نحفظها بحال قلتي نحفظها. ان شون ليكسيكال او تيماتيك regroupe des mots qui évoquent un même thème، يعني نفس القضية. ان شون ليكسيكال هو واحد الحقل، تنقولو ليه حقل معجمي، يعني مجموعة من الكلمات اللي تتعني لنا نفس لو تيم. كيسكو ديفيغ لو تيم هو واحد الموضوع. مثلا لافيون اللي قلنا قبيله، هذا سي ان تيم. اشنو هو الحقل المعجمي اللي تيدور به؟ فاش تنقولو الاقلاع الطائرة، فاش تنقولو مجرد نقولو مضيفة الطيران راه عندها علاقة بالطائرة. فاش تنقولو مضيفة الطيران تنقولو علاقة بالطائرة. فاش تنقولو حزام السلامة كيف ما عندها علاقة بالسيارة حتى هي عندها علاقة بالطائرة. يعني تيتسمى هذا ان شون ليكسيكال، حقل معجمي. ها هو هنا التعريف ديالو. ان شون ليكسيكال اي كومبوزي دو نو، يقدر يكون مجموعة من الكلمات، يعني اش لاحظوا هنا الجمع دو نو، دو فيرب اي دي زادجيكتيف او بيان دادجيكتيف كاليفيكاتيف. ندوزو الصفحة 108، المرحلة الرابعة جو مونطخين، يعني تنتمرن على داكشي اللي قريت، نشوف واش فهمتو ولا ما فهمتو، يعني انطلاقا من تمارين. جو كومبليت لو تابلو سويفون لي مو. اشنو كاين مجموعة من الكلمات: ايروبور، فاليز، باساجي، اوتيل، كار، بيي، باسبور، باكبو، ديكولي، اوتوكار، تران، بور. هنا لو شون ليكسيكال قال لك يعني هاد الكلمات اللي كاين هنا اشنو هو لو شون ليكسيكال اللي يعني اشنو هو لو تيم اللي تيجمع هاد لو شون ليكسيكال ليكسيكو. ايروبور هو المطار، فاليز الباليزة فاش الحقيبة فاش تنجمعو الحوايج ديالنا، باساجي المسافرون، لوتيل هو واحد الفندق، لاكار هو البلاصة فين تنركبو، بيي ورقة الورقة اللي تناخدو باش نطلعو للطيارة تيقبطو معنا الموظفين أو لا لي كونترولو يعني المراقبون، الباسبور هو جواز السفر، باكبو هما دوك البواخر نتاع السفر باخرات، ديكولي الإقلاع إلى غير داك، أوتوكار، تران، بور. هادشي كله هو اش تيعني لينا؟ مسافر، لاكار، سي لو فواياج، السفر، لو تيم نتاع لو فواياج. اوكي، نمشيو نقدو الكاميرا. فيزيتي، مونيمون، اكسبلوري، موزي،
connaître, touriste, caméra, découvrir, guide. visiter لاحظ الزيارة، المآثر، الاستكشاف، المتحف، معرفة، توريست يعني السواح، كاميرا إتسيتيرا. هادو كلهم ملي تنشوفو التوريست يعني هنا اش تنقولو توريزم. توريزم غالبا ما تلقاو بعض الكلمات من هنا هي اللي غادي تعطينا، اللي غادي تقيدينا، يعني تقول لنا اش من التم نجبدوه منها. نمشيو لهادي الترمومتر، لوسكولتي. ترمومتر، اشنو الترمومتر؟ هو باش تنعبرو الحرارة. اوسكولتي هو السمع. ستيتوسكوب، ستيتوسكوب هو اللي كيدير الطبيب على السماعة باش تيسمع دقات القلب نتاع المريض. بيكور هي الوخزة نتاع الإبرة. راديو هو الراديو اللي تنديرو. دكتور، اوردونونس، فارماسي، سيرو، كاشي. اش تيعني هادشي؟ كلشي تيتعلق باش بالطب اولا بالمستشفى. نقدروا نقولوا مستشفى ونلقاو فيه هادشي، فهمنا؟ المستشفى، شنو هو المستشفى بالفرنسي؟ ولكن هنا كاينه لا فارماسي. لا فارماسي كاين واحد الجزء منها داخل المستشفى، وكاين بحال تنلقاوها خارج المستشفى. قلنا هنا الترمومتر، اوسكولتي، ستيتوسكوب، بيكور اكسيتيرا. اش تنقولو هنا؟ اما بلوبيتال، نقدروا نقولوا لوبيتال عندها علاقة بالمستشفى. نقدروا نقولوا لا ميديسين يعني بالطب بصفة عامة. لا ميديسين. كاين هنا واحد، انا عمرنا هاد البلايص اللي خاويين، حتى هنا بانوا ليا شي بلايص خاويين، بمعنى تيقول لك زيد كلمات اخرين حتى هما تيعبروا على فواياج. مثلا نقدروا نقولوا هنا ايروبور، فاليز، باساجي، كاع هادو عندها علاقة بلي فواياج. بخطرة تتبي تم غادي فشي بلاصة بلا ما تسول شي حد، فهمنا؟ تقدر سميتو تحتاج تتسمى كارت بوستال، مثلا كارت بوستال، كارت بوستال، ياك؟ هنا لوتيل، كار، بيي. نقدروا نقولوا باجاج. الفاليز ديالتنا شنو ندير؟ باجاج، نقدروا نهزو معاها باجاج فاش نتقداو شي حاجه. يعني دوك الباليزات تنزيد معاهم سلعه، حويجات نتاع. نمشيو للجدول الثاني، السطر الثاني. فيزيتي، مونيمون، اكسبلوري، موزي، كوناتر، توريزم اكسيتيرا. مثلا هنا في التوريزم فاش تبغي تمشي للسياحه تيخصك مثلا الدول الاخرى نقولوا فيزا. نقدروا نقولوا في السياحه تنحتاجو ترونسبور، اون جينيرال اللي هو الطاكسي كذا، ترونسبور. تنحتاجو لي تيكيت، فين ما مشينا تنقبضوا الوراق خاصنا نخبيهم. توريزم تنحتاجو دوفيز، يعني اش دوفيز؟ هما نصرفو النقود ديال هاد البلد اللي حنا فيه باش بالبلدان اللي بغينا نمشيو ليها. مثلا بغينا نمشيو لاوروبا تنديرو الاورو، بغينا نمشيو لامريكا تنديرو الدولار الامريكي، بغينا نمشيو لاي بلاصه تنديرو هذاك الدوفيز نتاع هذيك البلاد باش نتصرفوا معاهم، يعني دوفيز. نمشيو لهاد السطر الثالث، ترمومتر، اوسكولتي، ستيتوسكوب، بيكور اكسيتيرا. هنا كلها قلنا لا ميديسين، لوبيتال. نقدروا نديرو لومبيلونس، نقدروا نديرو هنا شكون هو المريض؟ لو باسيون. نقدروا نديرو اخر لي سوان، العلاجات كلها عندها علاقة بالطب. نقدروا نديرو هنا لي ميديكامون،
الأدوية إلى غير ذلك. يعني مجموعة من الكلمات اللي تنتمي لهاد لو شون لكسيكان تاع لو تيم لوبيتال أو بيان لا ميديسين. نمشيو للفقرة الخامسة. جو ميفالو et je consolide mes acquis. Je souligne les mots qui se rapportent au voyage. يعني شنو غادي نسطر الكلمات اللي عندها علاقة بلو فواياج. لو فواياج هو السفر. مثلا كارت بوستال، صحاح الورقة اللي تكون فيها الخريطة. كارت بوستال يعني البطاقات البريدية. السينما اتيغيغ بمعنى أرض معرفتش. السينما يعني السينما. تيكيت، صحيح التيكيت الورقة باش تنقطعو فاش تنطلعو الطائرة ولا التاكسي. شونتي تقدر تكون عندها علاقة بلو فواياج. تاكسي تناخدوه تا هو. فيزا يعني باش تسافر خارج البلد تقبل واحد الفيزا. بليزونتي يعني الهزل والمرح تا هو عنده علاقة بلو فواياج. فيزيتي زيارات نتاع المآثر التاريخية تا هو عنده علاقة بلي فواياج. ممكن كاين اللي عاد يدير شونتي با يشطح با يغني نمشيو السؤال الثاني. Je rédige une carte postale pour mes parents en utilisant le vocabulaire cité ci-dessous. نمشيو للفقرة الثانية. Je rédige une carte postale pour mes parents en utilisant le vocabulaire cité ci-dessous. يعني هاد تحته أو أسفله. بنا نديرو واحد لاكارت بوستال نصيفطوها لوالدينا، كل واحد يصيفطها لوالديه باستعمال هاد الكلمات هادو. أنا حاولت نقد واحد النموذج باش ما نضيع لكمش الوقت ونستغلو الوقت. ها هو غادي تشوفوه. ها هو. Chers parents, juste une petite carte pour vous informer que mes vacances se déroulent. هما ENTنا. Mes vacances se déroulent à merveille. J'ai pris au début un bateau. مي فاكونس دائما هي في الجمع ولكن العطلة ديالي حنا ما نديروش ENT. Début un bateau pour aller visiter une merveilleuse et petite île. الإيل هي الجزيرة. Après on a changé la première ville هنا راه elle en prenant une caravane pour voyager et visiter les monuments. On a rencontré de nombreux touristes يعني مجموعة من السياح dans des mausolées et dans des cirques. Je me repose pour emmagasiner de l'énergie pour la rentrée. Je vous embrasse tendrement.